السلام عليكم، صبحكم الله بالخير. تقرير إضاءة الآيفون أكثر من المعتاد. الحين إذا قللنا الإضاءة هذا آخر حد، الحين أبغى أقللها أكثر. الطريقة ندخل على الإعدادات، بعدين ننزل العام، بعدين إلى إمكانية وصول ذوي الاحتياجات الخاصة. ندخل على إمكانية وصول ذوي الاحتياجات الخاصة، وبعدها نروح لتسهيلات الشاشة، ونروح إلى تقليل النقطة البيضاء. نشغل الحين تقليل النقطة البيضاء ونسحب الشريط هذا لآخر شيء. شوفوا نزلت إضاءة الآيفون أكثر وأكثر، وبكذا نقدر نقلل إضاءة الآيفون قدر الإمكان اللي نبغاه. طبعا إذا بغيت تشغل تقليل النقطة البيضاء بدون ما تدخل على الإعدادات بعطيك الطريقة الحين، تابع معي. نرجع زي كذا وننزل لآخر الصفحة لين نصل اختصار إمكانية الوصول، ونختار تقليل النقطة البيضاء. الحين بعد اختصار إمكانية الوصول اخترت تقليل النقطة البيضاء، نرجع لتسهيلات الشاشة ونرجع للنقطة البيضاء. تروح تختار الضوء اللي يناسبك، يعني أنا بختار زي كذا، بعدها بطفي تقليل النقطة البيضاء. الحين بطلع عن الإعدادات، وحبيت في الشاشة الرئيسية أقلل النقطة البيضاء، أضغط على زر الهوم 3 مرات بسرعة. شايفين؟ والحين إذا بغيت تلغي تقليل النقطة البيضاء، ترجع تضغط على زر الهوم 3 مرات بسرعة، 1 2 3، وإلى اللقاء. وبكذا تفعيل النقطة البيضاء 3 ضغطات على زر الهوم، 3 ضغطات إلغاء، 3 ضغطات فتح، 3 ضغطات إلغاء.